استعمال الكمبيوتر المحمول لساعات طويلة وبشكل غير مدروس يتسبب بأمراض ومضاعفات صحية تؤثر على العمود الفقري والعيون واليدين أيضا، كما أنه قد يؤثر على القدرة الإنجابية. إذا كان اللابتوب من أعز أصدقائك فاحذر من أن تقضي ساعات طويلة بجواره. المضاعفات الصحية للاستخدام الطويل للكمبيوتر المحمول تتزايد مع اتساع شعبيته والحاجة إليه، فالأطباء يحذرون من أن الحرارة المنبعثة من البطارية تؤثر سلبا على عملية إنتاج الحيوانات المنوية وقدرتها على الحركة، ما يعني انخفاض الخصوبة والإصابة بنوع من العقم، خصوصا للأشخاص الذين يضعون الجهاز على أرجلهم ساعات طويلة. طريقة الجلوس في أثناء العمل على الكمبيوتر المحمول لها أيضا آثارها السلبية، فالوضعيات الخاطئة تؤذي العمود الفقري وأسفل الكتفين وعضلات الرقبة، إضافة إلى إمكانية تسببها بالتهاب في أوتار اليدين نتيجة العمل على لوحة المفاتيح والمعروف بمتلازمة النفق الرسغي. ورغم حداثة هذا الجهاز فإن هناك أمراضا مرتبطة باستعماله، مثل متلازمة الحاسوب البصرية التي تتمثل بجفاف العين وهيجانها وصعوبة التركيز في أثناء القراءة ورؤية الحروف كأنها أكبر أو أصغر مما هي عليه فعلا في بعض الأحيان، وأيضا الصداع والشعور بالإرهاق. وبما أن الكمبيوتر المحمول صار من الصعب الاستغناء عنه، ينصح الأطباء بتفادي التأثيرات السلبية لاستعماله، وذلك بوضعه على طاولة خاصة وليس على الأرجل، وأن يكون الظهر مستقيما ومسنودا مع ضبط ارتفاع الكرسي، بحيث تكون قمة رأس المستخدم موازية لقمة الشاشة حتى لا يضطر للانحناء خلال العمل، إضافة إلى استخدام اليدين في الطباعة وليس يدا واحدة، وإراحة العينين والجسم كل نصف ساعة. ماريا شحادة، MBC.